अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई अपडेट्स के लिए घंटी के बटन को जरूर दबाएं। الذي أنزل أفضل الكتاب على أفضل العرب والعجم وجعل لسانه عربيا مبينا، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال سبحانه وتعالى: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب العرب لثلاث، لأني عربي والقرآن عربي وكلام أهل الجنة عربي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إخواني المتحابين في الله، إنه لمن الغبطة والسرور أن وفقني الله تعالى بأن أقوم بين أيدي إخواني الطلاب، وأريد أن ألقي أمام حضراتكم بعض الكلمات حول اللغة العربية. إنه لسعادة غامرة وشرف كبير ومنة عظيمة وفرصة سعيدة من الله بها علينا حيث جمعنا في هذه الحفلة الميمونة، ونسأله جل وعلا أن يجمعنا في جنات النعيم كما جمعنا في هذه البقعة المباركة. أحبتي في الله، لا شك أن اللغة العربية لها دور ومكانة في نشر العلوم الإسلامية في أرجاء العالم، ولو لم تكن اللغة العربية لما فهمت الأمة القرآن والأحاديث، ولما توحدت على كلمة واحدة، ففرض على الأمة تعليمها وتعلمها. قال عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه: تعلموا العربية فإنها من دينكم. وقال ابن تيمية رحمه الله: العربية من الدين وتعليمها واجب. أيها الأحبة، لكن هناك سؤال يتطرق في الأذهان: لماذا صارت هذه اللغة أجنبية عند المسلمين اليوم؟ حتى العلماء على الرغم هم يدرسون ويدرسون الكتب العربية، لكن قل من تجد يتحدث بالعربية ويعتز بها. أين حبنا بالنبي صلى الله عليه وسلم ولغته؟ وهل تحدثنا بلغته؟ وهل علمنا أولادنا؟ وهناك كم تجد من بيوت المسلمين في البلاد الإسلامية الذين يتكلمون مع أبنائهم باللغة الإنجليزية فخرا واعتزازا بها. تعالوا معي أخبركم عن مخططات الغرب تجاه اللغة العربية. ولما حاول أعداء الإسلام أن يحرفوا كلام الله ما استطاعوا، لأنه سبحانه وتعالى تعهد بحفظه حيث قال: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وحملوا سلاحا آخر بعد فشلهم، وهو إبعادهم المسلمين عن اللغة القرآن ولغة الفصحى. والآن قل من تجد يتكلم بالفصحى، وما زالت محاولاتهم جارية. صدق الله إذ قال: ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. وأخيرا أرجو من جميع الإخوة أن يتعلموا العربية ويعلموها الناس، ويعلم أبناءهم ونساءهم، ويتحدثوا مع أبنائهم بالعربية. هل أنتم مستعدون؟ إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله.